السلام عليكم، كنتمنىكم تكونوا بالف الف خير. جيت اليوم غادي نقدم لكم la soupe بالقرعة الخضراء اللي كنحتاج فيها القرعة الخضراء، اختياري بطاطا وشوية ديال القرعة الحمراء، راس المعلقة ديال الخرقوم، راس معلقه ديال الملحه، راس معلقه اللي فيه غير شي شوية ديال البزار. عندنا سكينجبير طري والقزبر ومعدنوس، عندنا العواد ديال الكرافس، البورو. من بعد فاش يطيب لينا la soupe غادي نزيدو عليها فرماج مثلث، ثلاثة نتاع المثلثات ديال الفرماج، وكريمه ديال الطبخ، اي كريمة بغيتو غديروها. وان شاء الله فاش غطيب غادي نقدم لكم الوصفة في النهاية ديالتها. من بعد ما شديت الكوكوط درت فيها هاد العطريه وواحد شوية ديال الزيت، حطيت الخضرة بحال هكا، غادي نديرها، غادي ندير العويدات ديال الكرافس، غادي ندير البورو، غادي ندير القزبر والسكينجبير، غنزيد واحد شوية الماء. غنسد على الكوكوط طيب، وغادي نتلاقاو ان شاء الله فاش توجد لينا la soupe. لما طابت لينا la soupe ديالنا حطيتها في الخلاط الكهربائي وغادي نصبها في واحد كاسرونه، وغادي نزيد عليها ثلاثة تاع المثلثات ديال الفرماج، غادي نخوي عليها الكريمة ديال الطبخ، وغادي نردها شوية تغلي، ومن بعد غادي نقدم لكم الطبق النهائي.